السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة مطبخ أم التوأم. نتمنى إن شاء الله يا رب تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد اليوم إن شاء الله غنشارك معكم فيه هذا الملوي مخمر اللي كيجي أكثر من رائع، ما غاديش يخطاكم. بالنسبة للأخوات اللي كيعجبهم بحال هاد الوصفات في شهر رمضان المبارك، فهذا ما غاديش يخطاكم في رمضان. غنشارك معكم الخلطة السحرية اللي كندير ليه. كيجي زوين، كيجي زوين بزاف، كيجي كله هكايا محلول وكيجي خفيف وكيجي زوين. فنتمنى ان شاء الله يا ربي تجربوه، غادي يولي معتمد عندكم. فقط تبعوا معايا المراحل اللي غادي نعطيكم في الفيديو كامل باش ان شاء الله يصدق معكم وينجح معكم ويجيكم كيف ما بغيتو نتوما. اول حاجه هنا عندي في قصريه 2 زلافات ديال الدقيق الابيض اللي كنغربلوهم، ضروري ما يتغربلوا باش الا كانت فيهم شي حاجه كنحيدوها. 2 زلافات ديال الدقيق الابيض مع زلافه ديال الفينو اللي هو سبيسيال. غادي ندير الملحه طبعا اللي كتبقى على حسب الذوق، المهم القياس اللي غادي يملح ليكم. وصافي غادي ندير واحد الحفره في الوسط، فغادي ندير فيها واحد المعلقه كبيره ما تكونش عامره بزاف ديال الخميره الفوريه، وواحد المعلقه كبيره ديال السكر. وعندي هنا نصف كيس ما كاملش ديال خميره الحلويات، درنا النص والنص غادي نخليوه للتوريق. هنايا كنعجنو بالماء دافي، فضروري يتعجن ويتدلك، كيبغي يتدلك سواء في العجانه سواء بيديكم، المهم انه يتدلك مزيان، حتى يولي كيطرطق لكم في اليدين، باش يجيكم خفيف ويجيكم ناجح. فكنبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه، وغادي ندلكها. ضروري خاصها تدلك مزيان كيف قلت لكم. في الاول كتكون قاصحه، كتبداو نتوما كتدلكوا، نتوما كتزيدوا شويه الماء حتى كتعجن لكم مزيان وكتدلك. فما ما خاصهاش تكون كتلصق في اليدين، تكون مجموعه، ولكن تكون مجموعه رطبه ومدلوكه، ولكن ما كتلصقش في اليدين، ما تكونش خفيفه. هانتوما كيف غادي تشوفوا. المهم غادي نبقى مستمره على هذا الشكل هذا ندلكها. هانتوما هنا كيف كتشوفوا من بعد ما دلكتها راه دلكت مزيان مزيان. هانتوما كيف كتشوفوا راها رطبه وكلشي، ولكن ما كتلصقش في اليدين. صافي هنا دهنتها بواحد شويه ديال الزيت، وغادي نغطيها من الفوق بالسلوفان اولا غير بواحد البلاستيكه، وصافي وغادي نخليها ترتاح 5 حتى 10 دقائق، ماشي تخمر وانما غير ترتاح فقط. 5 دقائق راها كافيه باش انها ترتاح. هنا من بعد ما كترتاح خديت واحد الصينيه دهنتها بزيت النباتيه، وصافي كنبدا نشكل هكا كوميرات اللي يكونوا متوسطين، ما يكونوش كبار. المهم نتوما كتبقى على حسب الحجم قداش بغيتوهم يكونوا، حاولوا هكا ديروهم قد قد باش يجيوكم في الاخر الشكل ديالهم يجيوكم قد قد. وبالنسبه للاخت اللي بغات تعبرهم راه تقدر تعبرهم، دير الحجم اللي بغات تعبروا، وعليه غادي دير الكرات كاملين. صافي هنا من بعد ما كورتهم، فملي كتكونوا كتكوروهم فما كتبقاوش تدهنوا يديكم بالزيت، كوروهم تتكملوهم عاد دهنوهم من الفوق بالزيت، وغطيوهم عاوتاني وخليهم يرتاحوا مده 10 ديال الدقائق. كيف قلت لكم ماشي يخمروا وانما غير يرتاحوا باش يعطيونا الطعم باش نبغيو نطلقوهم. هنا بالنسبه للخلطه اللي كندير ليهم، عندي هنايا تقريبا واحد 3 المعالق ديال الزبده اللي كيكونوا كبار. 3 المعالق الزبده غادي ندير معاهم واحد 3 المعالق ايضا ديال هذا ديال سبيسيال اللي هو الفينو، وغادي نضيف داك نص خماره اللي خليت، وغادي نعجن هاد الزبده مع هاد سبيسيال والخميره مزيان هكا غير بيديكم. بالنسبه للزبده فكتكون رطبه، باش تخدموا بها مرتاحين. كتعجنوا هذيك الزبده مع الفينو ومع الخميره، وكتبداو تضيفوا الزيت بشويه بشويه، وانتم كتخلطوا حتى كتحصلوا عليها بحال الشكل ديال البوماده، بحال الشكل ديال واحد الكريمه. هانتوما كيف غادي تشوفوا.
هانتوما على هذا الشكل هذا، يعني ما كتضيفوش الزيت بزاف. صافي على هذا الشكل هذا. وصافي دابا غادي نبدا ان شاء الله نطلق العجين. خديت انا اول سطح العمل دهنته بالزيت وكنسرح العجينه ديالي. هانتوما كيف كتشوفوا العجينه راها عاطيه الطوع، يعني راها مدلوكه مزيان ومرتاحه. هنا كندهنها بديك الخلطه اللي درنا وكندير لها على هذا الشكل هذا وكنحطها في الجنب، وغادي نستمر تنكملهم كاملين بنفس الطريقه. غير جربوا هذا الملوي مخمر راه كيجي زوين بزاف وكيجي خفيف. واهم حاجه انه ما كيضرش بالنسبه للناس اللي عندهم المشاكل ديال المعده اولا اللي كياكلوا المسمن العادي كيضرهم، ولا هذا راه ما كيضرش، يعني تاكلوه ما غاديش يضركم وكيجي خفيف. صافي غادي نبقى مستمره حتى كنكملهم كاملين. هنا من بعد ما كملتهم كيكونوا ارتاحوا صافي كناخذ اول وحده شكلتها كندهنها بالزبده وكنحاول هكايا كنقرصها. نتوما كنلوي ومي تكونوا كتلويو رخفوا يديكم، يعني ما تزيروهمش باش ما يجيكمش معجنين من الداخل. ديروا واحد التنيات اللي هما كبار ومهويين، يعني ما تزيروش يديكم، خليو التنيه مرخوفه. هانتوما كيف كتشوفوا كناخذ العجينه كنطلقها مازال وكنبدا نلوي هكايا تلويات اللي هما مرخوفين، يعني ما كنزيرش وكندير تلويات اللي هما كبار. انا كنلوي وكنطلق العجينه كنرققها وكنعاود نلوي هذاك اللي كيبقى، داك الجوانب اللي كيبقاو كنخشيهم في الاطراف وكنشكلها على شكل ملويه بهذا الشكل هذا. صافي كنبدا بهذوك الاولين اللي درت، فهذيك اللي كتشوفوا محطوطه حدايا هذيك راه هي الاخر. صافي كنستمر بنفس الطريقه، انا كنلوي وانا كنطلق العجين. هانتوما خليو يديكم كيف قلت لكم مرخوفه ملي كتكونوا كتلويو، يعني ما تزيروش هذوك التنيات. وصافي كنبقى مستمره بهذا الشكل هذا حتى كنكملهم كاملين. هنا راه من بعد ما كملتهم فدرتهم فوق الصينيه وكيف كتشوفوا راني بعدتهم واحد شويه وغطيتهم. دابا عاد غادي نخليهم يخمروا، راه ما كياخذوش الوقت بزاف، تقريبا 10 حتى 12 دقيقه راه كيكونوا خامرين، ما كياخذوش يعني وقت اللي كثير. غير بعدوهم لانهم ملي كيخمروا راه كيتلاصقوا شويه باش ما يتلاصقوش ليكم. صافي انا من بعد ما خمروا درت المقله راها سخنات وكناخذ اول وحده صايبتوها وكتبداو تطلقوا. حاولوا ملي تكونوا كتقرصوا هذيك المسمنه ديال الملويه ديالكم، ملي تكونوا كتقرصوها حاولوا تقرصوا من الوسط وانتم غادي الجوانب باش هذاك الوسط ما يجيكمش ما يبقاش لكم غليظ، يعني ما تبقاوش تقرصوا غير في الجوانب وانما قرصوا من الوسط وانتم غادي الجوانب حتى كتخليوها هكا كامله مسرحه وما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش عاوتاني غليظه بزاف، لانها ملي كطيب راه كتنفخ واحد شويه. خليوها يعني متوسطه وصافي وكتقرصوها وكتحطوها هكا في المقله اللي كتكون مرشوشه بشويه الزيت. اي كتحطوها كتخليوها غير واحد شويه دهنوها بالزيت وتعاودوا عاوتاني تقلبوها وكتبقاو هكا تقلبوهم مره باش كيجيوكم يعني مفوهين ويجيوكم محمرين مقادين وصافي حتى كيطيبوا من الجوانب كامله. هذه راه طابت. هانتوما نحلها لكم شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي محلول وكيفاش كيجي زوين، وغير ريحته ملي كيكون كيطيب راه زوينه بزاف. وصافي هانتوما كنبقى مستمره على هذا الشكل هذا حتى كنكملهم كاملين كيف قلت لكم. غير من صافي وكنبقى هكايا كنقلبهم مره. شوفوا راه ملي كيكونوا كيطيبوا راه كيبانوا لكم كلهم كيديروا ديك البويقات من الجناب. فقط غير تبعوا كيف قلت لكم كيف ما عطيتهم لكم، واكيد انا متاكده انهم غادي ينجحوا معكم وغادي يجيوكم زوينين وما غاديش تشبعوا منهم. هانتوما شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي كله محلول ومفوه. نتمنى ان شاء الله يا رب تجربوه. هنا راه كنحلو معكم هو باقي سخون باش نوريكم. طبعا هو كيبغي يتكال سخون. هنا كيف كتشوفوا من بعد ما كملتو هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى ان شاء الله يا رب تجربوه ويعجبكم. فقط غير تبعوا النصائح كما عطيتهم لكم في الفيديو وان شاء الله يا ربي غادي ينجح معكم وما غاديش تبقاو تستغناو عليه، خصوصا الناس اللي كيبغيوه في شهر رمضان راه ما غاديش تبقاو تستغناو عليه انا متاكده. نتمنى ان شاء الله يا ربي الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. كيف العاده ما تنساونيش من اللايك ديالكم والاشتراك في القناه باش ان شاء الله يا ربي توصلوا بكل جديد.
ومع السلامة لفيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء. وما تنسوش طبعا تخلوا لي تعليق زوين بالنسبة للاخوات اللي جربوه، ومع السلامة.